بسم الله الرحمن الرحيم. الله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معكم الحسين من قناة ABM. اليوم جيتكم بفيديو جديد، نتمنى ينال إعجابكم. فيديو بسيط وسهل جدا، هو عبارة عن طريقة أو نقولوا كاع كيفية تغيير لغة اليوتيوب بعد التحديث الجديد اللي عرفو اليوتيوب. في الاول كنت كتلقى المحتوى واللغة وكلشي كنت كتلقاهم في اسفل الصفحة. دابا صار شي حاجة اخرى، صار حاجة اخرى. اول مرحلة يمكن باش نمشيو نبدلو اللغة، كنضغطو على الرمز ديال القناة تاعنا. الرمز القناة تاعنا كنشوفو فيه مجموعة ديال المعلومات، votre chaîne يعني اليوتيوب ستوديو، مجموعة. حنا في هذه الحالة كنجيو لهنا، كنجيو اللغة اللي بغينا، واللغة طبعا فيها البلد، فيها يعني اليوتيوب سهل السادة. انا غنختار اللغة العربية، يعني سهل جدا. كندير الفرنسية غادي نرد العربية. هذا غير فيديو توضيحي وكيبين مدى يعني السهولة تاعو. هاي العربية، كندير العربية. هنا الإشعارات والإعلانات كتبقى هي هي، ولكن كتبدل اللغة. هانتوما لاحظتوا ولات عندي الصفحة الرئيسية، المحتوى، الاشتراكات، يعني هنا فهمتوا. وكنجي حتى لهنا، حتى الرمز ديال القناة تاعي، وكنضغط كنلقاه حتى هو تبدل باللغة العربية. إذا فيديو تعليمي تعلمي سهل جدا للسادة المبتدئين في عالم اليوتيوب كما قلت سابقا، يعني ما كاينش صعوبة. اليوم عرفنا كيفاش نبدلوا اللغة، غدا نعرفوا حاجة أخرى بشوية بشوية حتى نتعلموا جميع. إخواني أخواتي، ما تنسوش خوكم بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد تاعنا. ما بقى لي ما نضيف، إلى اللقاء في حلقة قادمة وفي فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.